أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء باسمي واسمك فتكون من أصحاب النار. وكذلك جزاء الظالمين. وكذلك الجزاء. وكذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. He killed his brother. Now Allah threw him in Jahannam. He threw him in Jahannam. He said, "Go away, Qabil. You will be killed after this time, or you will be punished for killing your brother." He said, "Okay, if you one more time kill your brother, you will go Jahannam." Qabil, he said, "I don't care." He said, now he took the rock, smack on Habil in the cheek. Then what happened? He became dead, and Allah subhanahu wa ta'ala ordered Qabil to kill his brother. No, he didn't order. No, he didn't. He went to throw him in The Jahannam. shaitan ordered him to. Shaitan ordered him to. Okay, read Quran for us. He said, واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال ما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك إليك لأقتلنك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء باسمي واسمك فتكون من أصحاب النار. فطوعت له نفسه قتل أخيه فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. Wrong. فأصبح من الخاسرين. No. فأصبح من النادمين. You're wrong. Yeah.